وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابتداء أشكر جميع الحضور على حضورهم واهتمامهم وبقائهم كل هذه المدة، وأسأل الله تبارك وتعالى ألا يحرمكم الأجر. وأشكر لجنة ثبات على هذه الدعوة على إقامة مثل هذا الملتقى، وأشكر جميع الطلبة الذين قاموا باستقبالنا في هذه البلدة، وكذلك جميع الدعاة. للجميع أقول شكرا لكم لحفاوتكم وحسن استقبالكم وتلك الابتسامة التي لا تكاد تفارق المحيا. فأسأل الله تبارك وتعالى أن يرزق جميع الحاضرين ابتسامة عند الموت. ويقول الشاعر: ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا، والناس حولك يضحكون سرورا، فاعمل لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. فأسأل الله تبارك وتعالى يجعلنا جميعا كذلك. وأخص بالشكر القائمين على هذه الندوة أو هذا المؤتمر على حسن اختيارهم لهذا الموضوع، وهو الكلام عن سيد الخلق محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وأشكرهم على تشريفنا باختيارنا للكلام بين أيديكم هنا. إن الكلام عن العظماء أمر مرهق وعسير، فمهما بلغ الخطيب من البلاغة، فحين يتكلم عن العظماء لا يفيهم حقهم، فكيف إذا كان الكلام عن سيد الخلق صلوات ربي وسلامه عليه، عن صاحب المقام المحمود والحوض المورود، صاحب الشفاعة والوسيلة بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه. مالت النفوس إلى متابعته وثبتت على الشدائد معه، لم ينفر منه معاند ولا استوحش منه مباعد. أرجح الناس عقلا وأوفرهم حلما وأصدقهم حديثا وأكرمهم نفسا وأكثرهم حياء وأوسعهم رحمة. اجتمع فيه من أوصاف المدح والثناء ما تفرق في غيره من الخلق صلوات ربي وسلامه عليه. ألا يكفينا قول الله تبارك وتعالى له وعنه: وإنك لعلى خلق عظيم. وقالت أمنا عائشة رضي الله عنها: كان خلقه القرآن. كان كثير الفضل والإفضال، وافر الحلم والاحتمال، يصل من قطعه ويبذل لمن حرمه، ويعفو عن من ظلمه، ولا يزيد جهل الجاهل إياه إلا حلما. وكأني به والجهال يكثرون عليه من الهمز واللمز والأذى، شامخا يقول: يخاطبني السفيه بكل قبح، فأكره أن أكون له مجيبا، يزيد سفاهة وأزيد حلما، كعود زاده الإحراق طيبا. أما يكفي في ذلك قول الله تبارك وتعالى له وعنه: فبما رحمة من الله لنت لهم. وقول الله تبارك وتعالى في وصفه: عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال الله تبارك وتعالى عن هذا الرجل صلوات ربي وسلامه عليه: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. رفع الله تبارك وتعالى ذكره بالصدق والوفاء والرحمة وقيام الحجة، فما وجد له أعداؤه كذبة ولا زلة ولا هفوة، مع حرصهم على ذلك، وما بارت له حجة ولا زلت له قدم ولا أسكته خصم، صلوات ربي وسلامه عليه.
وقال صلوات ربي وسلامه عليه: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به، أي بهذا البيت، ويعجبون له ويقولون: هل وضعت هذه اللبنة أي ليكمل البناء؟ قال صلوات ربي وسلامه عليه: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. أخرجه البخاري ومسلم. وقد اكتملت سلسلة الرسالات الذهبية بل الماسية ببعثته هو صلوات ربي وسلامه عليه، فكان آخر لبنة في هذا الصرح العظيم، صرح النبوات. قال أحمد شوقي: ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء، وبدا محياك الذي قسماته حق وغرته هدى وحياء، فإذا سخوت بلغت بالجود المدى، وفعلت ما لم تفعل الأنواء، فإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء، وإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هما الرحماء. وقال عنه حسان شاعره رضي الله عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. صلوات ربي وسلامه. وأزيد على حسان ابن ثابت رضي الله تبارك يقول: لا والله خلق خيرا مما يشاء، والله لو أردنا أن نختار لأنفسنا لكان اختيار الله لنا خيرا من اختيارنا لأنفسنا، فرحم الله حسان ورضي عنه، وصلى الله على محمد. أما حديثي معكم فهو عن صفة الرحمة في هذا النبي الكريم صلوات ربه وسلامه عليه. قال عنه ربه تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال في وصفه ووصف أتباعه: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال عنه سبحانه وتعالى: يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم. أما النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال عن نفسه: أنا محمد وأحمد والمقفي والحاشر ونبي التوبة ونبي الرحمة، صلوات ربي وسلامه عليه. أخرجه الإمام مسلم في صحيحه. وقال كذلك: إنما بعثت رحمة، صلى الله عليه وسلم. أخرجه الإمام مسلم كذلك. وأما مظاهر رحمة النبي صلى الله عليه وسلم فكثيرة جدا، وقد ذكر إخوتي الذين تحدثوا قبلي بعض مظاهر رحمته صلوات ربي وسلامه عليه، وقد يكون في الكلام بعض تكرار، والتكرار ينفع أحيانا. أما مظاهر رحمته ففصلتها بما يلي. أولا في العبادات، ففي الصلاة صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أما أحدكم الناس فليخفف فإن فيهم الكبيرة والصغيرة وذا المريضة وذا الحاجة، وإذا صلى وحده فليصلي كيف شاء. أخرجه مسلم. وطبق هذا عمليا، فلما أطال معاذ بن جبل الصلاة يوما بأصحابه واشتكى بعض أصحابه إلى النبي صلى الله عليه وسلم احمر وجهه صلوات ربي وسلامه عليه، وغضب غضبا شديدا، وقال: إن منكم منفرين، إذا أما أحدكم الناس فليخفف. إذا أما أحدكم الناس فليخفف، صلوات ربي وسلامه عليه. ويقول في واقعه صلى الله عليه وسلم: إني أدخل إلى الصلاة أريد أن أطيل، قال: فأسمع بكاء الصبي فأشفق على أمه فأخفف من صلاتي، صلوات ربي وسلامه عليه. أخر صلاة العشاء ليلة من الليالي،
حتى كان يدخل منتصف الليل، ثم خرج إلى أصحابه وقال: والله إنه لوقتها لولا أن أشق عليكم. فبين أن المانع من أن يطيل هو رحمته بهذه الأمة، خشية أن يشق عليهم صلوات ربي وسلامه. وقال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. أخرجه البخاري. في الصيام كان مسافرا صلوات ربي وسلامه عليه مع أصحابه، فوجد رجلا قد سقط على الأرض، فجاء وإذا الناس قد اجتمعوا إليه، فقال: ما له؟ قالوا: صائم. قال: ليس من البر الصيام في السفر، وكان الوقت عصرا. فقال: ايتوني بالماء، وكان صائما صلوات ربي وسلامه عليه، فشرب صلوات ربي وسلامه عليه، وأمر الناس الذين كانوا معه صائمين أمرهم أن يفطروا رحمة بالأمة، وقال: ليس من البر الصيام في السفر. ورأى يوما رجلا قائما في الشمس، فقال: ما له؟ قالوا: هذا أبو إسرائيل، رجل اسمه أبو إسرائيل، نذر أن يقوم ولا يستظل ولا يتكلم وأن يصوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروه فليجلس وليتكلم، فليجلس يعني في الظل، وليتكلم وليتم صومه، لأن عدم الكلام ليس قربة لله تبارك وتعالى، ولا القيام قربة، ولا السكوت قربة، ولا الجلوس في الشمس قربة، ولكن الصيام قربة يتقرب به العبد إلى الله، فأمره بإتمام الصيام ونهاه عن إتمام ما نذر من المباحات، وهي أن يقوم في الشمس أو أن يمتنع عن الكلام. وبلغه صلى الله عليه وسلم أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تبارك وتعالى عنهما يقوم الليل كله ويصوم النهار كله، كل يوم صائم، كل يوم قائم، كل ليلة قائم. فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: صم وأفطر وصل ونم، صم وأفطر وصل ونم، رحمة به صلوات ربي وسلامه عليه. وواصل يوما، والوصال هو أن يستمر بالصيام إلى آخر الليل أو إلى أن يطلع الفجر ثم يصبح صائما، هذا وصال. فواصل النبي صلى الله عليه وسلم، والصحابة لما رأوه واصل صلوات ربي وسلامه عليه واصلوا معه، أي امتنعوا من الفطر. دخل المغرب فلم يفطروا، دخل العشاء، دخل الليل كله، إلى أن طلع الفجر لم يفطروا، لم يأكلوا شيئا، لا طعاما ولا شرابا. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم، أو نهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال، فقالوا: إنك تواصل ونحن إنما نقتدي بك، إنك تواصل. فقال صلى الله عليه وسلم: إنكم لستم كمثلي، إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. فنهاهم صلى الله عليه وسلم لما فيه من المشقة عليه. في الجهاد يقول صلوات ربي وسلامه عليه: لولا أن أشق على أمتي ما تخلفت عن سرية، ولو وددت أني قتلت في سبيل الله ثم أحييت ثم قتلت ثم أحييت ثم قتلت، لكنه لدافع المشقة على الناس كان لا يخرج أحيانا معهم إلى القتال حتى لا يقتدى به في ذلك صلوات ربي وسلامه عليه، وهذا يخرجه البخاري. رحمته بالصغار. عن أسامة رضي الله عنه يقول: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأخذني فيقعدني على فخذه، ويقعد الحسن بن علي على فخذه الآخر، ويقول: اللهم إني أرحمهما فارحمهما. متفق عليه. وقال يوما للحسن والحسين عندما دخل الأقرع بن حابس على النبي صلى الله عليه وسلم، فدخل عليه الحسن أو الحسين فقبله، أي النبي صلى الله عليه وسلم، فقال الأقرع:
وكان شديدا: أتقبلون أولادكم؟ لي 10 من الولد ما قبلت أحدا منهم. قال: تقبلون أولادكم؟ لي 10 من الولد ما قبلت واحدا منهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما أصنع لك إن كان الله نزع الرحمة من قلبك؟ ما أصنع لك إن كان الله نزع الرحمة من قلبك. وقال يوما في حديث شداد بن الهاد يقول: صلينا خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأطال السجود حتى خشينا أنه وقع شيء. يقول: فرفعت رأسي فإذا النبي ساجد والحسن على ظهره رضي الله عنه، فسجدت مرة ثانية. يصير صلاته صحيحة؟ الذي رفع رأسه قبل الإمام صلاته صحيحة، إنه قام لسبب فرجع وسجد. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم صلاته سأله الصحابة الذين لم يرفعوا رؤوسهم ولم يعرفوا ما الحكاية، فقالوا له: يا رسول الله، أطلت السجود في الركعة الفلانية. قال: إن ابني ارتحلني فخشيت أن أعجله تركته حتى نزل. أين الآن المتنطعون هؤلاء الذين أطردوا الأطفال من المساجد وغير ذلك من الأمور؟ هذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأبيه وأمه يطيل السجود فقط حتى ينزل الحسن، حتى يشبع الحسن من ركوبه على ظهر النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ثم يكمل صلاته صلوات ربي وسلامه عليه. دخل يوما يخطب بالناس، فدخل بعده الحسن والحسين وهما صغيران. توفي النبي صلى الله عليه وسلم وللحسن 7 سنوات وللحسين 6 سنوات. الله أعلم متى كانت هذه القصة، لعلها في صغرهما 4 سنوات أو 3 سنوات أو أقل. فدخل الحسن والحسين فنزل النبي من المنبر صلى الله عليه وسلم، ثم أتى إلى الحسن والحسين فأخذهما، ثم صعد المنبر فقبل الحسن وقبل الحسين، ثم قال للناس: رأيتهما فلم أصبر، وتذكرت قول صدق الله تعالى: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. لو فعلها إمام الآن لضرب في المسجد. وفعلها سيد الخلق صلى الله عليه وسلم. ولما توفي إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم دمعت عيناه، فرآه عبد الرحمن بن عوف فاستغرب، قال: يا رسول الله أتبكي؟ وكان ولعله ظن أن هذا ينافي الصبر والرضا بقضاء الله وقدره. قال: أتبكي يا رسول الله؟ قال: يا عبد الرحمن، هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحمة. وقال: إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون ولا نقول إلا ما يرضي ربنا إنا لله وإنا إليه راجعون. من رحمته صلى الله عليه وسلم لما جاء أعرابي إلى مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، والأعرابي هو الذي يعيش في البادية وحياته بسيطة جدا، فدخل المسجد ثم نظر إلى زاوية في المسجد فذهب وبال فيها في المسجد، فقام إليه الصحابة مغضبون: كيف تفعل هذا في المسجد؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوه حتى قضى حاجته. فناداه النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إن هذه المساجد لا يصلح فيها شيء من هذه القاذورات، لا يصلح فيها شيء من هذه القاذورات. ثم أمر صار أخذوا دلو ماء وصبوه على هذا البول وانتهى كل شيء. ومعاوية بن الحكم يقول: صليت يوما خلف النبي صلى الله عليه وسلم، فعرض
عطس رجل بجانبي، وكان الكلام مباحا في الصلاة ثم منع، وهذا لا يدري معاوية، لأن معاوية أيضا راعي غنم، معاوية بن الحكم السلمي. فلما عطس الرجل قال له معاوية يرحمك الله، وهذا لم يرد عليه لأنه لا يجوز الكلام في الصلاة. فاستغرب معاوية فقال له لماذا لا ترد في الصلاة؟ قال لماذا لا ترد؟ فالتفتوا إليه ينظرون إليه، الالتفات لا يبطل الصلاة، فالتفتوا إليه غضابا يعني كأنهم يقولون له إيش؟ اسكت. فقال ما لكم تنظرون إلي؟ في بعض الروايات إنهم صاروا يضربون على أفخاذهم، يعني إيش؟ اسكت. فقال يا ويح أمياه لماذا تفعلون هكذا؟ يقول فلما قضيت الصلاة ناداني النبي صلى الله عليه وسلم، فوالله ما رأيت معلما خيرا منه صلى الله عليه وسلم، والله ما زبرني ولا زجرني ولا نهرني ولا كهرني، كلها بمعنى واحد، يعني ما عاتبني شديدا. قال والله إلا إنه قال لي يا معاوية إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، إنما هي تكبير وتسبيح وذكر لله، ولم يأمره بإعادة الصلاة. صلاته صحيحة؟ صحيحة؟ نعم لجهله صلاته صحيحة. كذلك لما جاء أبو سفيان بن الحارث، أبو سفيان بن الحارث بن عبد المطلب ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم، وهو غير أبي سفيان والد معاوية بن حرب. هذا أبو سفيان بن الحارث كان قد هجى النبي صلى الله عليه وسلم مسبه، فرد عليه حسان بن ثابت رضي الله عنه في قصيدته التي ذكرناها قبل، أو ذكرنا أبياتا منها قبل قليل، ومنها أنه قال له أتهجوه ولست له بكفء، فشركما لخيركما الفداء. فأبو سفيان هذا تاب وأسلم، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلم، فكان إذا دخل على النبي يخرج، إذا نظر إلى النبي يصد عنه. فاستغرب أبو سفيان من هذا الفعل من النبي، يعني يعامله بهذه القسوة بعد إسلامه. فجاء أبو سفيان إلى علي وهو ابن عمه أيضا، فقال يا علي لماذا النبي يعاملني هذه المعاملة؟ قال أو ما تدري ما فعلت؟ أنت ابن عمه وتهجوه وتسبه وأنت ابن عمه؟ فقال إن الأمر قد مضى. قال اذهب إليه فقل له تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين، أي كما قال إخوة يوسف ليوسف. فجاء أبو سفيان إلى النبي صلى الله عليه وسلم وواجهه وقال له تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. فلم يتجاوز النبي صلى الله عليه وسلم القرآن وقال له لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين، أي كما قال أخوه يوسف صلوات ربي وسلامه عليه. وقالت عائشة رضي الله عنها ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، دائما يختار الأيسر صلوات ربي وسلامه عليه. جاءه الطفيل بن عمرو وقد استأذن النبي صلى الله عليه وسلم أن يدعو قومه وهم دوس قوم أبي هريرة، فأتى الطفيل بن عمرو للنبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن دوسا امتنعوا أي عن قبول الإسلام فادعوا الله عليهم. فالتفت إلى القبلة ورفع يده قال اللهم اهد دوسا وأت بهم، ما دعا عليهم وإنما دعا لهم صلى الله عليه وسلم. وآذاه بعض المشركين فقال له أحد أصحابه ألا تدعو عليهم؟ قال إنما بعثت رحمة، إنما بعثت رحمة صلى الله عليه وآله وسلم. وقد ذكر أخونا دكتور خالد قصته صلى الله عليه وسلم لما رجع من الطائف وأرسل الله إليه ملك الجبال بعد أن آذاه أهل الطائف، فقال صلى الله عليه وسلم لملك الجبال بعد أن عرض عليه أن يطبق عليهم الأخشبين الجبلين العظيمين بمكة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا
ولكني أستئذن بهم لعل الله أن يخرج من أصلابهم من يشهد أن لا من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. يخرج من أصلابهم، ليسوا هم، وإنما يخرج من أصلابهم. وقال جابر بن عبد الله لما نزلت هذه الآية: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعوذ بوجهك الكريم. فأنزل الله تبارك وتعالى: أو من تحت أرجلكم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعوذ بوجهك الكريم. قال الله تبارك وتعالى: أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذه أهون، هذه أهون. هذه هي شفقته على أمته صلوات ربه وسلامه عليه. وأخرج مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم، والأول في البخاري، أخرج مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سألت ربي ثلاثا، سألته أن لا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها، وسألته أن لا يهلك أمتي بالسنة أي بالقحط فأعطانيها، وسألته أن لا يجعل بأسهم بينهم فمنعنيها، منعني ذلك. وهذا الواقع اليوم. أما رحمته بالحيوان، فقد دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائطا لبني النجار من الأنصار، وإذا فيه جمل، فلما رأى الجمل النبي صلى الله عليه وسلم حنه وذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وذرفت عيناه، عينا الجمل ذرفت، فجاءه النبي صلى الله عليه وسلم ومسح على ذفراي الجمل قرب إذنه يمسحه صلى الله عليه وسلم، ثم قال: من صاحب هذا الجمل؟ فجاء غلام من الأنصار فقال: أنا يا رسول الله. قال: فإن الجمل يشكو أنك تجيعه وتؤدبه، تدئبه يعني تتعبه بالعمل، تجيعه وتدئبه، فاتقوا الله في هذه البهائم، اتقوا الله في هذه البهائم. هكذا يأمر النبي صلى الله عليه وسلم. وعن ابن مسعود قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، فانطلق لحاجته صلى الله عليه وسلم. قال: فرأينا حمرة طائرا، يقول: رأينا حمرة ومعها فرخان، فأخذنا الفرخين. قال: فجاءت الحمرة فجاءت تفرش أي بجناحيها، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من فجع هذه بولدها؟ طيب، قال: من فجع هذه بولدها؟ ردوا ولدها عليها. وهذا أخرجه الإمام أحمد في مسنده. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. هذه بعض مظاهر رحمته صلى الله عليه وسلم للحيوان، بل تجاوزت رحمته الحيوان حتى وصلت إلى الجمادات. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على جذع نخلة مقطوع، جذع يقف عليه ويخطب صلى الله عليه وسلم، حتى صنعوا له المنبر. فلما صنعوا له المنبر صعد على المنبر. يقول أنس: وبينما النبي يخطب على المنبر سمعنا حنين الجذع كالطفل يبكي. الجذع سمعناه يبكي يحن. يقول: فنزل النبي صلى الله عليه وسلم من على المنبر وجاء إلى الجذع يضربه يرتبه يربته كما يربت الطفل. سبحان الله. اللهم صل وسلم. أشفق على الجذع وهو جمال صلوات ربه وسلامه عليه. الحسن البصري رضي الله عنه ذكر هذا الحديث يوم بأصحابه، فقال لهم: يا معشر المسلمين، الخشبة تحن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إلى لقائه، فأنتم أحق أن تشتاقوا إليه صلى الله عليه وسلم. ومعاوية رضي الله عنه بلغه أن رجلا اسمه كاسب ابن ربيعة قالوا: يشبه الرسول
صلى الله عليه وسلم فدعاه، اطلبوه لي. يقول فلما دخل على معاوية قام إليه وقبل بين عينيه تعظيما لرسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أقطعه أرضا. هكذا يظهرون حبهم للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذه بعض مظاهر رحمته صلى الله عليه وسلم في الدنيا. أما رحمته في الآخرة فحديث الشفاعة المشهور أن الناس يذهبون إلى آدم فيقول اشفع لنا عند ربك فيقول لست له، فيذهبون إلى نوح فيقول لست لها اذهبوا إلى إبراهيم، فيذهبون إلى إبراهيم فيقول لست لها اذهبوا إلى موسى، فيذهبون إلى موسى فيقول لست لها اذهبوا إلى عيسى، فيذهبون إلى عيسى فيقول لست لها اذهبوا إلى محمد، فيذهبون إلى محمد صلوات ربي وسلامه عليهم أجمعين فيقول أنا لها أنا لها، يأتي ويشفع صلى الله عليه وسلم. ثم يقول الله له بعد أن يشفع ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع صلوات ربي وسلامه عليه. يأتي يجلس عند الصراط ونحن نمر على الصراط ويقول ربي سلم سلم ربي أمتي أمتي. شفقته علينا أكثر من محبتنا، فيجب علينا أن تكون محبتنا قريبة من شفقته علينا صلوات ربي وسلامه. سأل الله تبارك وتعالى أن تكون أمته نصف أهل الجنة فأعطاه الله، فسأل الله جل وعلا أن يكون عدد أمته في الجنة ثلثي عدد أهل الجنة فأعطاه الله تبارك وتعالى، والمحروم من حرمه الله بعد ذلك دخول الجنة. فأسأل الله تبارك وتعالى يجمعنا جميعا وإياكم بزمرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يسقينا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وأن يرزقنا شفاعته صلوات ربي وسلامه عليه ورفقته في جنات عدن. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وجزاكم الله خيرا. شكرا الله لك يا شيخ ونفع الله بك وأحسن إليك. الآن الترجمة مع الشيخ يوسف جزاه الله خير. Inshallah, after the translation we will pray Maghrib, and after that we will have the last session in our conference inshallah, and it will be questions and answers from the Mashaykh. جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. First of all, the Sheikh, he commended the committee, those involved in today's conference, for their choice of the topic today and how much in need we are of this particular topic. And when we speak about great personalities, no matter who they are, we never do them justice. So what about the Prophet ﷺ? When we look at the ayat in the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala, He tells us, إِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, verily you are upon great manners and etiquette. When we look at the Prophet ﷺ, we see forbearance, we see mercy. And it's only, and he mentioned a verse in the Quran, if it wasn't for your mercy, or if it wasn't for your kindness towards them, then they would run away from you. He mentioned another verse in the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala, he mentioned at the end of Surah At-Tawbah, that I've sent to you a messenger from amongst yourselves. It grieves him, it hurts him that you are not guided. It grieves him when you are hurt. He feels that. Also, Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran that we've not sent you, O Muhammad, except as a mercy to mankind. We've not sent you except as a mercy to mankind. And the Shaykh, he mentioned some examples of them. We'll mention some of them briefly. In his prayer, when he's praying, the Prophet ﷺ used to tell his companions that when you pray alone, then you can spend as long as you want on that prayer. But when you're leading the prayer, then to lighten it. Because behind you are people who are
who are weak, who are maybe women and children and so on. So to lighten the prayer and don't spend too much time on that. And there was an instance of the Prophet ﷺ where one time that he was praying, and when he enters into the prayer he has intention to lengthen the prayer. And on one occasion that he heard a baby crying, and while he's in the prayer he was thinking about the difficulty of the mother, that the distress that the mother would feel with her baby crying. And the Prophet ﷺ, he shortened the prayer as a result of that. So even in the prayer he's thinking about everybody else. He's thinking about the crying baby, he's thinking about the mother and those who are behind him in the congregation. He also mentioned about a particular man who used to fast consistently all the time, and he used to spend all the time outside under the sun as a way of thinking this was a way of being righteous and so on. And he would purposely not talk to anybody, so he'd remain silent. And the Prophet ﷺ called him actually to him and said, come here, and he explained to him that this is not part of righteousness to remain silent. And it's not righteous either that you should remain seated or under a tree, under the sun, under the extreme conditions. These are not acts of righteousness. But your fasting, yes, fasting is good, and he confirmed and affirmed the fasting as being a good act, but the others not being acts of worship. Also, we know that the Prophet ﷺ, that he used to perform wisal, which is a continuous fasting. So he wouldn't break his fast in Maghrib, in fact, because this was specific for the Prophet ﷺ. So, in fact, the Sahaba would look and say, Ya Rasulullah, we want to do what you're doing. In other words, we want to continue having maybe days without eating. And the Prophet ﷺ explained to them, look, I'm not like you, I'm different than you. Allah subhanahu wa ta'ala, He's the one who nourishes me when I'm asleep. So I'm not like you, I'm not of your makeup. And the story we've mentioned as well before about the Prophet ﷺ and the man Aqra. He was quite a rough individual, typical maybe Bedouini type of character, and he used to boast that, look, I have 10 kids, I've never even kissed any of them. And the Prophet ﷺ was shocked by that, and he said, how can I do anything for you when Allah subhanahu wa ta'ala has removed mercy from your heart? In other words, I kiss the children, I embrace them, and this was the soft character that the Prophet ﷺ was trying to change this mentality that existed in this particular person. And at times the Prophet ﷺ, he would, in his salah, he would delay it, he would be in sujood, and some people would think that something's happened to the Prophet ﷺ, maybe he's passed away because of the length of the sujood. And in fact, no, he wouldn't, he would delay it because Hassan was on his shoulders, and he didn't want to disturb Hassan while he was playing and he was jumping and joking and so on. He wanted to leave him to that until he was finished. And that was the way the Prophet ﷺ, he was. Even on one occasion, the Sheikh, he mentioned that the Prophet ﷺ was on the member and he was giving the khutbah, and Hassan was saying, they walked in and he got down from the member and he went over to them and embraced them. And he was explaining that, if we did that nowadays, people would criticize the imams if they descended onto the member to kiss some children. Maybe they think that's not manly, they think that's going against Islam. But that's the way the Prophet ﷺ said. He said, when I saw them, I couldn't help myself but to go over them. And he referred to an ayah in the Quran, verily your wealth and your children are a trial for you. Also, when the Prophet ﷺ, when his son Ibrahim passed away, Abdurrahman ibn Auf, he said, radiallahu anhu, that I question, why are you crying? In other words, are you not happy with the qadr of Allah subhanahu wa ta'ala, with the decree of Allah subhanahu wa ta'ala? And the Prophet ﷺ, he mentioned to him that this is not unhuman, this is not unlike a prophet not to cry. This is a moment of sadness, and it's my right to be sad. I can be sad, the heart saddens, and the tears they shed. And we're happy with the decree of Allah subhanahu wa ta'ala, and verily to Allah we return. We belong to Allah subhanahu wa ta'ala, and verily to Him do we return. Also, the Sheikh, he mentioned the famous story of the Bedouin who urinated in the corner of the mosque. And the reaction of the companions was one of, they were irate. They could, how can somebody urinate in the mosque?
Nowadays, if people walk into the mosque with their shoes, people go crazy. This particular man was urinating in the mosque. And the Prophet ﷺ told his companions, leave him be, let him be. In other words, just let him do it, and we will teach him later. He called the man over and explained that this is a house of worship. Only should you pray and dhikr of Allah and remembrance of Allah. These are the only things which are appropriate for the mosque. And he explained to him in a gentle way, in a nice way, to the fact that the man was so happy with the response of the Prophet ﷺ, he started to turn against the companions because they weren't merciful the way the Prophet ﷺ was towards him. As well as that, the Sheikh, he mentioned the story of some of the Sahaba, even Abu Sufyan, who became a Muslim. And Abu Sufyan, when he became a Muslim, he found that the Prophet ﷺ was not receiving him the way he expected. And he got very upset by that, and he went to talk to Ali radiallahu anhu, explained, I don't understand, I became a Muslim, whatever's happened, happened. Why is there such, why the Prophet ﷺ is acting this way towards me? And he went to him and he explained to go to him and to tell him that, the Prophet ﷺ has preferred you. In other words, tell him that you are, you preferred, your actions, if you like, are, the way you treated me is better than I would treat myself, in other words. In other words, it was a kind talk. And the Prophet ﷺ then turned around and said to him, La tathriba alaykum, there's no blame on you on this day. In other words, it was the kindness of the Prophet ﷺ towards him. The Prophet ﷺ wasn't that he was ignoring him or anything like that. There were some words that needed to be said, and they were said, and then as a result of that, the Prophet ﷺ then explained to him and treated him with kindness. Also, some of the Sahaba, they would say to the Prophet ﷺ, make dua against certain people, such as those people from where the same tribe of Abu Hurairah. They say, make dua against these people. These people are wretched people, these people are evil, they're committing lots of sins and so on, they're treating you badly. And the Prophet ﷺ would never do that. He would turn around and he would make dua for the people. In other words, oh Allah, guide the people of those. And similarly then, the famous story that we've mentioned throughout today's sessions is the famous story of Ta'if, when the Prophet ﷺ was treated horrifically in Ta'if to the point that his limbs were bleeding from the treatment of those people. And the angel Gabriel came and said to the Prophet ﷺ, look, we can crush these people between these two mountains of Mecca, and just give us the go-ahead and we will do that. Of course, the Prophet ﷺ didn't think about revenge, nor did he think about an immediate gain. He thought about the mission his own mission as a prophet, that even if these people do not become Muslims, then maybe people from their offspring, they will embrace Islam. And he made dua to the Prophet ﷺ, asking Allah subhanahu wa ta'ala to protect his ummah from being punished by affliction, from flood and poverty and so on, and also dua to, if you like, not allow dissension and tension between the brothers, in other words, of Muslims. And the Prophet ﷺ was not granted that dua. And we see that, the Sheikh was mentioning that we see that, unfortunately, between Muslims, that sort of hatred and so on, unfortunately. And also mentioned the story of a camel that used to cry. And the Prophet ﷺ, he went over to the camel and he would pet the camel and try to console the camel. And this is one of the mu'jizat of the Prophet ﷺ, is one of his miracles. Allah subhanahu wa ta'ala gave him this ability, that the camel was complaining that its owner was treating him bad. And the Prophet ﷺ called the owner of the camel and he said, this camel is complaining. It's complaining over your bad treatment of him. So fear Allah subhanahu wa ta'ala when you're dealing with your animals. And also he mentioned the story of particular birds. Some of the Sahaba, they took the mother away from its young birds, took them away from the nest, and the birds started to feather their feathers and so on. And the Prophet ﷺ ordered the companions to return the mother back to the young chickens, to the other young birds. In other words, showing the mercy of the Prophet ﷺ, thinking even about the animals. And when you slaughter the animal, that you do so in the best of ways. And also he mentioned the story of the time when the Prophet ﷺ, one time he used to give the khutbah near this particular tree. And
the stub of the tree, the Prophet said when he left that stub of the tree, he went somewhere else to give the khutbah, that tree would cry. And this is another miracle from the seerah that we find, that tree would cry, would weep. And the Prophet said would try to go over to that tree and he would console and try to console the tree. And Hassan al-Basri, he mentioned that look at this as a lesson for the Muslims. Look how a piece of wood is lamenting, if you like, is crying, weeping, because it misses the Prophet ﷺ. Because the Prophet ﷺ moved to another position, another place to give the khutbah. He says, is it not more appropriate that we as Muslims should miss the Prophet ﷺ, more so than this particular tree or stub of wood? And he mentioned about the mercy of the Prophet ﷺ in the hereafter. When in the hereafter, there's no intercession in this life, but the intercession has been left for the Prophet ﷺ in the hereafter. When all the people will come together, a mass amount of people looking for intercession, looking for help to gain entry into paradise, and they will all go looking for that intercession. They will go to Adam, the first prophet of God. Then they will go to Noah. Then they will go to Abraham, Moses, and all of the prophets. And they will all turn around and say, no, we are not worthy of that. We are not worthy of that position. And it will be the Prophet Muhammad, the final prophet to mankind, that will take that responsibility. And then he will go under the throne of Allah subhanahu wa ta'ala and he will make sujood. And he will go into prostration and he will make and supplicate to Allah subhanahu wa ta'ala. And then Allah subhanahu wa ta'ala will ask him to raise his head. Oh Muhammad, raise your head. And now you can begin your intercession. And that he, sallallahu alayhi wa sallam, is so concerned that his ummah enters into paradise. And that he will be at the sirat making dua that the people pass the bridge to enter into paradise. That's how the Prophet ﷺ is. He's thinking about his ummah before his own self. And he made the dua asking Allah subhanahu wa ta'ala to grant the majority of people in paradise to be from his ummah. And then Shaykh, he finally asked Allah subhanahu wa ta'ala to accept our efforts and that he joins us with his noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa barakallahu fikum, jazakum Allah khair.